يلا ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب. يلا باي باي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ كل سنه وانتم بالف صحه وسلامه. بصوا بقى، ده النهارده اول فطار ان شاء الله في رمضان، اول يوم. فهنعمل النهارده اكل، مش هنعمل بقى زي ما احنا متعودين بقى بط ومحشي. ان شاء الله هنعمل كده، بس مش النهارده. انا قلت النهارده كده اعمل اكل برضك مش خفيف، انتوا فاهمين، ومش اللي هو الكتير قوي. هعمل اكل معقول ان شاء الله هيعجبكم جدا. وبتكلفه برضك، خلف منكم كل حاجه دلوقتي بتتكلف. لو عملت شويه كشري هتتكلف. انا هعمل سفره محترمه عن طريق كيلو لحمه. شوفوا الكيلو لحمه دلوقتي بكام، ده انا جايباه ب 300 جنيه. سمعت بقى دلوقتي اللي بقت ب 320. انا هعمل بكيلو لحمه وربع مفروم، ربع كيلو مفروم. هعمل بجد والله سفره جميله جدا. زي ما انتم شايفين دلوقتي انا بحط اللحمه على النار علشان هسلقها. طبعا كلنا بنعرف نسلق اللحمه، وسهله خالص وبسيطه ومفيش فيها اي حاجه. انا هعمل النهارده ايه بقى الاكله دي؟ والله آه والدي هو اللي طالبها مني. انت هتاكل ايه يا بابا النهارده معايا؟ فقام قايل انا عايزه اكل لوبيا. فقلت له بس كده من عينيا الاتنين. فالمهم جبت بقى اللوبيا زي ما انتم شايفينها بقى كده، نقعتها. وبعد ما نقعتها خدتها عشان ايه اسلقها. اسلقها يعني سليقه عادي، اللي هي آه السليق. المهم دلوقتي بقى بعد ما حطيت اللحمه على النار عشان تستوى، تتسلق عادي، واللوبيا كمان. جبت بقى دلوقتي بصلايه، وجبت في حدود نص كيلو طماطم عشان اعمل التسبيكه بتاعتها. دلوقتي هفرم بقى البصل، وهعصر الطماطم، وهعمل اللوبيا. النهارده بقول لكم اكل بسيط بس بجد والله حلو. معلش دلوقتي البط يبقى بكام؟ قولوا لي كده. اقل بطايه دلوقتي هتخش لها في 700 جنيه، 600 جنيه، 650. بصراحه كتير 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 يعني. انا الاول كنت بروح اجيب البطايه يوم ما بتبقى ب 400 جنيه، ببقى اقول يا خرابي ب 400 جنيه و350 يا خراشي، كنت ببقى هين عليا صوت في الشارع. لما تجيب بطايه دلوقتي ب 700 جنيه كتير قوي، كتير كتير يعني. ولو هتجيبي بطايه ده اقل حاجه 700 جنيه دي. ممكن لو بطايه تقيله شويه هتخش لها مثلا في 900 جنيه، او 1000 جنيه، او 1000 لا بصراحة الأسعار عادت يعني، ربنا يرحمنا برحمته. فأنا قلت النهاردة هعمل أكل حلو، وفي نفس الوقت طعمه هيبقى إن شاء الله جميل، ومش هيكلفني. لا هو كلفني بصراحة، بس حلو في نفس الوقت. مش دفعت اللي هو مبلغ محترم. دفعت كام كله على بعضه؟ هي الأكل النهاردة كلف مثلا 500. لو كنت جبت بطاية كانت هتخش لها مثلا في 1000 يعني عقبال لما تجيبي حاجات المحشي هتخش لها في مبلغ محترم. فانا قلت النهارده اظبط نفسي بكيلو لحمه وربع كيلو لحمه مفرومه. عملت وليمه هتشوفوا دلوقتي. بصوا بقى، انا جبت الحله وحطيت فيها البصلايه، وقلبت البصلايه كده مع حته سمنه، وهبدا اعمل التسبيكه بتاعه اللوبيا. جبت بصلايه هشوحها، وبعدين هنزل عليها فصين من الثوم، وبعدين هنزل عليها بعصير الطماطم لما التسبيكه بتاعتي تتسبك كويس جدا. هبدأ بقى احط فيها اللوبيا، واللحمة تكون خلاص اتسلقت هنزل عليها برضك باللحمة. وشوربة اللحمة طبعا هصفيها عليها. هتبقى شوية لوبيا عسل بمعنى الكلمة. بهاراتي بقى اللي بحطها في اللوبيا سهلة خالص، وما بحطش اي افتكاسات. في ناس بتحط قرفة، اللي عايز يحط يحط. انا بحط بس اللي ملح وشوية فلفل اسمر ورشة سكر صغيرة عشان تعادل بس ايه حموضة العصير الطماطم، ومش اكتر من كده. زي ما انتم شايفين، مش انا قلت لكم بحط بقى البصل وبعدين الثوم وعصير الطماطم. طبعا انا النهارده قلت اما اصفيه، ساعات ما بصفوهوش عادي، بس انا النهارده قلت اما اصفيه كده يبقى ايه الطماطم عندي مصفيه وحلو. والطماطم اصلا كانت حمرا وكانت عسل بصراحه. انا بقى وانا بحط المكونات التانية بتاعت اللوبيا، كان التليفون ما كانش فيه مساحه، وكده عشان اعمل حلويات لقيت اللبن زي ما انتم شايفين كده رايب. فالمهم الحمد لله جالي حلويات، جالي قطايف سكر طعمها فظيع.
وأنا ما عملتش معاكم البروكلي باللحمة المفرومة، للأسف المساحة كانت عندي بايظة خالص، ف ما عرفتش أصوره وكنت مستعجلة بقى. بصوا شايفين شكل الرخامة ده حاجات كنت شارياها، فشايفين بقى بعد الفطار، شايفين يا خراشي يا خراشي. الرخامة دي فتحوا عنكم، قفلوا عنكم، فتحوا عنكم، شايفين المنظر في ثانية إلا ثانية. خلاص بقى كنت وضبت كل اللي ورايا، وانا بقول لكم بقى الاكل ده انا بسيبه كده للقطط. آه، وده اكل بقى فاض مني، فقلت اما اسيبهم كده للقطط والكلاب في الشارع، ان احنا نساعدهم باي حاجه. ده بقى حان الوقت بتاع السحور، كانت مامتي عندي زي ما بقول لكم كانت ايه يا عازماهم، ماما حبيبتي، ايه فعملت بتعملي معايا ايه دلوقتي الفول. بقى؟ خليكم بقى معايا. أمة محمد كلها بخير يا رب. اللهم امين. ايه بتعملي لنا ايه بقى دلوقتي في بعمل السحور؟ شوية فول بقى أول يوم في السحور. يا سلام. لا يعتبر تاني يوم في السحور. اه بس كل سنة وانتم طيبين يا رب، وأيام جميلة. يا رب. ربي يعود علينا بخير. الفول بقى بتاع ماما ما اقولكوش. وانت طيبه يا قلبي. بس الطاسة بس سخنت شوية. مش مشكله، وبعديها حتى شويه من على النار. ما تخافيش يعني. بعديها حتى بعديها لا مش شرط مش شرط. ماشي تمام. حتة سمنة وشوية زيت وشوية زيت صغننين كده. طب تمام. انتوا حاطة ايه؟ اه اتخري يا ايرين عشان ابعدي يا ايرين عشان النار. ما تحطش عليه. ابعدي. حته تومه. ايوه حتة توم صغننة خالص. الفول بتاع ماما بقى خطير خطير. البيض برضه بس بيبقى من غير توم. ابعدي يا ايرين، ابعدي. وشويه كزبره صغيرين برضه. شويه كزبره حلو على التومه ماشي. بس ما تخليش التومه تبقى ليها لون خالص. مالكوش دعوه بالظروف اللي واقعه دي، ان شاء الله هنتعمل باذن الله يعني. وبعدين نقوم حاطين فايه مش تحطي الاول بهارات؟ ثواني. لا البهارات لا. ابعدي يا ايرين ابعدي. امال ايه بس. رشه الخل. خلي صغننين خالص. اسمع التصفيه حلوه التصفيه دي. يا سلام حلو ايرين فرحانه. يا سلام. مع بقى شويه هتحطي الكزبره وهتحطي الكمون. والله حط برضه شويه كزبره. يعني انت حطيتي الثوم الفول مع الثوم مع الكزبره الناشفه الطشه الحلوه دي. مع شويه الخل. ايوه وشويه كمون. ايوه الخل ده بقى سر المهنه بتاعت ماما بجد، بيبقى طعمه رهيب. هتزودي شويه كمون شويه كمون اهو وشويه كزبره. تمام ماشي. حلو قوي. بس يا ايرين، لا يا ايرين وشويه احي يا ايرين. ابعدي يا ايرين صغيرين. كده كتير ملح. ايوه بس كده. بس كده تمام. قمر كده. تسلم ايدك تسلمي. تسلم ايدك يا ست الكل بجد. تسلم ايدك يا نوري. يجعل ايامنا يا رب سعاده كده يا رب وخير يا رب، واحنا وامه محمد بحالها يا رب. عليا النعمه صوتك ما هيبقى ظاهر. والله. لازم تعلي صوتك على الاخر. يا اكتر من كده. انت اصلا خمس صوتك ما شاء الله صغننه. خمس صوتك زي يعني واطيه يعني مش عاليه قوي. حلوه حسوك. التوكه اللي انت حطاها في الجنب دي يا ايرين حلوه جميله. المهم هاتي الاطباق بقى قسموهم حتى على طبقين. بس يا رودي. هي حلاوه رمضان على فكره. بس يا ايرين الله يخليك. حلاوه رمضان في الهيصه. هتقسموهم على طبقين ولا ايه؟ على طبقين. لا يا لاحي ما تعيطيش يا قلبي. بس يا راح. لا يا لاح. في ولد بقى في رمضان. حاضر هتقلبوهم اهو. في رمضان قولي. لما أذن اه قال ما اكلتش رز والتاني قال له ده انت اكلت حلة الرز كلها. الف هنا يا قلبي. تسلم ايدك يا ست الكل. ده في لا بس ريحته والله جباره. حاضر يا ايرين هخليكي تقلبي. حاضر. ريحته جباره بجد. شايفين يا سلام تحفه. سيبيها يا رودي. ايوه تسلم ايدك يا ماما. قول لهم باي بقى. حطوا لايك. خلاص معلش شويه. ليه يا لوحه كده. حاضر هجيب لك حله وتقلبي. حاضر هجيب لك حله وتقلبي. يلا قول لهم باي.